السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنت ولا الدري اللي باغي يتزوج، توكلوا على الله عز وجل وخلصوا النية ديال سيدي ربي سبحانه وتعالى، وتزوجوا على سنة الله ورسوله. فمن اللي بغى وخلص النية ديالو سيدي ربي وبغى يتزوج على سنة الله ورسوله، غير قد الناس والبنت الناس غتلقى ولد الناس. واللي كيبغي يتصاحب ولا اللي باغا تصاحب راه غادي يلقى داك الشيء وما يكملش عليكم سيدي ربي سبحانه وتعالى. الدري شوف قلب علاش بنت ذات دين غتربي لك ولادك وتخاف الله سبحانه وتعالى. والبنت غنقول لك قلبي علاش اللي عنده الاخلاق ودين، اللي هذاك هو اللي غادي يكون اب الاسرة اللي غادي تعولي عليه. وتوكلوا على الله وما تخافوش، ان يكونوا فقراء يغنيهم الله. بنت ما تقلبيش على شي واحد عنده المرسيدس وعنده الاودي ولا عنده التوال ولا عنده ما شنو، قلب على شي ولد الناس متقي سيدي ربي، ربي غيمسك عليكم. والدري غنقول ليه ما تقلبش على شي بنت عندها العضلات ولا عندها بلا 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 ولا لا، شوفها تسرك واش وداتو دين، وتوكل على سيدي ربي وربي ما غيخيبكمش. وما تقلبش على شي بنت انها تجي تقسم معك المصروف ولا شي بنت تقلد، هذه ماشي من الرجولة. الدور ديال الراجل في الزنقة والدور ديال المراة في الدار. الراجل خصو يجيب القوت ديال البيت ديالو، يتهلا في وليداتو، والمراة مسؤولة علاش؟ عن النظافة ديال البيت ديالها، مسؤولة عن الطياب، مسؤولة عن المسائل. كل واحد عنده المهام ديالو. ولا عندها الفلوس وعندها الصالح بغات تعاونك، فهذا مناش من الكرم ديالها. والراجل خصو يكون راجل والمراة خصها تكون مراة. هذا هو الدين ديالنا، ودائما اقولها اخلصوا النية ديالكم لسيدي ربي سبحانه وتعالى، وتكون النية ديالك نقية زوينة مع سيدي ربي. الا فيها تخرشيش عرف سيدي ربي ما غيوفقكش وما غيسرش لك. واعلموا بان الله عز وجل اذا درتي شي اخطاء فان الله عز وجل غفور رحيم، كما يقول سيدي ربي مولاي العظيم: الا من تاب وامن وعمل صالحا فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. توكلوا على الله وتوكلي على الله وربي ما غيخيبكمش.